السوسيال يخطف الأطفال في السويد. السويد بلد أوروبي جميل، اشتهر بكونه بلد الحريات والديمقراطية وحقوق الإنسان، لكنه أبى إلا أن يسير على نهج أجداده قراصنة الفايكنج الذين عادوا اليوم في حلة جديدة وتحت مسمى جذاب وهو السوسيال، وهي مؤسسة حكومية للخدمات الاجتماعية تقوم باختطاف الأطفال من مختلف الأعمار وحتى من حديثي الولادة، وذلك بذريعة حمايتهم من عائلاتهم ولأتفه الأسباب التي لا تخطر على بال إنسان. يقوم السوسيال سنويا باختطاف آلاف الأطفال بأساليب همجية وتعسفية، ويتم إرسالهم إلى عائلات حاضنة حيث يتعرضون لمختلف أنواع العذاب النفسي والجسدي وحتى الاغتصاب، ويحرضونهم على آبائهم ويشجعونهم على الشذوذ والفاحشة، ويمنعونهم في الغالب من التواصل مع عائلاتهم الأصلية، فتنهار العائلة ويضيع الأطفال إلى الأبد. هذه إحصائيات سويدية رسمية عن عدد الأطفال المختطفين من قبل عصابة السوسيال عام 20 و2000، وقد بلغ عددهم 27,300 طفل، وهذه الأرقام مرعبة فعلا. ولإيجاد المبررات القانونية لانتزاع الأطفال من أسرهم، يقوم موظفو السوسيال بتحريض الزوجات على أزواجهن والأبناء على آبائهم، ويمنونهم بالأموال والهدايا وشعارات الحرية الزائفة، فما أن يتحقق لهم ذلك حتى ينقضوا وعودهم الشيطانية. وعندما يحاول الآباء استرجاع أبنائهم بكل الطرق القانونية، يتم إرهابهم وتخويفهم والتلاعب بهم واستنزاف قواهم، كما يتم اتهام كل من يتعاطف معهم بالإرهاب. ومما زاد الأمر سوءا أن القضاة ومحامي الدفاع ينحازون غالبا إلى السوسيال، مما جعل 98% من القضايا تحسم لصالحه، فالقضاء هناك وظيفته إضفاء غطاء قانوني لسحب الأطفال ومنحهم لعائلات أخرى. فعلينا ألا ننخدع بالشعارات الزائفة كأكذوبة عدالة القوانين الغربية الظالمة، وعلينا أن نعمل جاهدين حتى نسترجع آخر طفل من يد قراصنة السوسيال ونعيده لأهله. نسأل الله أن يعود لنا أبناؤنا. ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها، واجعل لنا من لدنك وليا، واجعل لنا من لدنك نصيرا. وفي الختام، وجب علينا لزاما أن نشكر قناة شؤون إسلامية لجهودها الجبارة في كشف حقيقة السوسيال. تجدون روابط المصادر في صندوق الوصف أسفل المقطع. وفي نهاية هذا المقطع ندعوكم للاشتراك في قناتنا على اليوتيوب لمشاهدة المزيد من المواضيع الهامة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من قناة صناعة الوعي الثانية. ومن أجل مساعدتنا في صنع مقاطع الأنفوغرافيك يمكنكم دعمنا عبر موقع باتريون والاطلاع على متجر قناة صناعة الوعي.